اه ربنا رب يشفيه يا رب. طب انا عايز افهم بس يعني ايه اللي حصل؟ ينفع تحكي لي؟ اللي حصل ان احنا كنا راكبين عربيه كارو وفجاه وقفت العربيه اتكسرت. طب ليه راكب عربيه كارو؟ افهم. بلم متجمعه خرده يعني؟ بجمع خرده. اه ده شغلانه يعني؟ ايوه، لا انا بجمع طبعا شغلانه خردة. حلال خلاص. اه يعني بشتغل، وبتشقي مفيش يعني؟ حاجه غيرها اشتغل فيها. تمام. هي دي الحاجه الوحيده اللي بتساعدنا على دخل العيال وعلى الداخل وعلى الدنيا وعلى السدد وعلى الديون طب ايه اللي حصل بقى؟ اسمه ايه؟ اسمه فهد. طب احكي لي بقى فهد ايه اللي حصل؟ وقفنا العربيه الثانيه، فجاه لقيت قدر ربنا حصل. امم طب اللي عايزه ربنا في اي حد بيكون. ثانيه واحده وهدولك تلعب بايه؟ طب انا عايز بس حاجه، يعني الحوار ده حصل له من امتى؟ ده حصل له وهو عنده 8 اشهر. انا بعاني من وهو عنده 8 اشهر. هو من عنده 8 اشهر؟ عملت عمليتين. يوم الحادثه عملنا واحده في الطوارئ، اه ورجعنا عملنا واحده تانية وشلنا ضلعين من جنبه. شلته ضلعين من جنبه؟ ايوه شلنا ضلعين من جنبه. اه ايوه شلنا ضلعين من جنبه ركبناهم في دماغه.